السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تقبل الله صيامكم وطاعتكم ورمضان كريم. وصفتنا لليوم راح تكون مقلقل لحم، طريقة بسيطة وما تحتاج أي مجهود. أول خطوة نحط الزيت في مقلة وننزل قطع اللحم، الكمية اللي نحتاجها والقطع بهذه الطريقة لين ما يتحمر شوي. ناخذ حبتين بصل، حبة نخليها شرايح وحبة نخليها قطع صغار. طبعا مش شرط بصل أبيض، أي نوع بصل تقدر تستخدمه. والصراحة أنا ما أحب هذه القطع الخضراء فأشيلها من البصل. ونرجع للحم بعد مرور ربع ساعة ونخليه على نار هادية ولين ما اللحم ينضه ويجهز. خلنا نقطع البطاط، واللي ما يحط فليفلة غلطان. هاتلك فليفلة خضراء وفليفلة صفراء وفليفلة خضراء، قطعهم بهذه الطريقة للتزيين الشكل جميل، وللطعم ترى الطعم موجود. والفليفلة جهزت. طبعا بعد ما جهز اللحم ننزل عليه البصل، وبعد البصل ننزل الثوم. عينك على البصل كيف بدأ يتحمر ما شاء الله. ومن بعدها ننزل الفليفلة على اللحم. ننزل على اللحم حبة ليمون معصورة. واخر شي نحط على اللحم تتبيلة اللحم. وناخذ مقلة ونجهز لنا البطاطس. وبعد ما جهزنا البطاطس نجهز لنا حلقات البصل. والحمد لله خلصنا، وحين وقت تقديم مقلقل اللحم. نحط اللحم في الوسط ونرتبه بهذا الترتيب، ونحط كم من حبة بطاطس وكم من حبة ليمون، والصحن جاهز للتقديم. وبالعافية عليكم. شكرا لمشاهدة الفيديو.